السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنوا تكونوا بخير. هذا المقطع هذا تتم المقطع اللي بدينا البارح اللي طرحت فيه بزاف التساؤلات على الأركان الخمس وماهية تلك العبادات أو ألفاظ ديك العبادات اللي لبسها واحد الطقوس لا معنى لها. دوينا على الشهادتين ما خصهمش كاع تفصيل حيت باين بلي داكشي ما أنزل الله به من سلطان. ندوزو الركن الثاني اللي هو الصلاة. جبت 3 الآيات البارح، آية اللي كتقول والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. يعني هاد الصلاة عندها علاقة بالإصلاح. الصلاة الحركية ما عندهاش علاقة بالإصلاح، إذا ماشي هي اللي الآية كتعنيها أو كتقصدها. جبنا الآية الأخرى اللي ورد فيها لفظ الإقامة حين قال الله عز وجل ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. يعني لفظ الإقامة ما كيجيش مع إقامة طقس معين، كيجي مع إقامة غايات كبرى وأوامر وصيلات لازم لها أعمال، وهي اللي كتأدي الصلاح ماشي طقس. كيف قلنا لفظ الإقامة ما راكبش بتاتا مع طقس، وإنما راكب مع محتوى الكتاب والذي هو ما أمر الله به أن يوصل. وجبت دليل من قصة شعيب عليه السلام باش نبين لكم، وغنجيب من قصص انبياء اخرين عليهم السلام باش نبين لكم من خلال ايات البينات انه نفس الصلاة اللي تأمروا بها كاع الانبياء كان هدفها اصلاح. ومن سياق الايات وجدالهم مع قومهم او جدال قومهم ليهم علاش كان. نبداو من سورة هود. الله سبحانه وتعالى كيقول والى مدين اخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. باش أمروا إنهم يوفيوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. باش أمرهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. إنا لا نضيع أجر المصلحين. كل شيء عنده غاية إصلاحية، مكاينش حتى شي طقس. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. كتاب الله بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما كان يعبد آباؤنا أو نفعل في أموالنا ما نشاء. أصلاتك تأمرك أن نترك ما كان يعبد آباؤنا أو نفعل في أموالنا ما نشاء. واضحة، هي الآية اللي جات البارح. شوفوا في سياقها المعنى ديالها اللي كيتقول واش موافق مع اللي قلت واللي بينت الآيات البينات ولا موافقة مع الطقس الصلاة الحركية. أو نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الراشد. يعني هاد الصلاة هادي كتحكم فيك وكتسيرك في حياتك، أموالك فين خصها تمشي وفين خصك تنفقها وكيفاش خصك دير. واش الصلاة الحركية كتعلمك هادشي؟ لا، كتاب الله هو اللي كيعلمك. إذا الصلاة هنا هي الكتاب، وإقامة الصلوات فاش كتجيب الجمع ولا بالمطلق فهي كتعني محتوى الكتاب، ما أمر الله به أن يوصل في كتابه. باش رده قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي. ما هي البينة؟ هي الآية البينات، هي الكتاب. ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم على داكشي اللي موالفين هما كيديروا إلى ما أنهاكم عنه. أنهاكم عن الفساد وأن تعطلوا ما أمر الله به أن يوصل وتقطعوه. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي. يعني إذا بغيتو تنصبوا لي أنا العداء شخصيا فهذا أنا ما عنديش أنا فيه مشكل، ولكن هاد الشقاق ديالي الشقاق ديالكم ليا غادي يجرمكم، يعني غيخليكم تقطعوا ما أمر الله به أن يوصل وغادي تستحقوا العذاب.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح أو قوم لوط وما قوم لوط منكم ببعيد واستغفروا ربكم بدلوا سيئاتكم حسنات ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا لم يفقهوا قوله لأن قلوبهم في أكنة لأنهم أصروا على الكفر وأصروا على أن لا يبدلوا سيئاتهم حسنات وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا يعني كتاب الله إن ربي بما تعملون محيط ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل أعمال سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه وما هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعد ثمود لأنهم نفس الشيء كانوا يفعلون يفسدون في الأرض ولا يصلحون والرسل مهمتهم محاربة هذا ووقف هذا والإصلاح إصلاح ما أفسد. فهمنا من سياق قصة شعيب عليه السلام وأهل مدين أنه صلوات شعيب هي كتاب شعيب وما أمر الله به أن يصل في كتاب شعيب بكل بساطة وإقامتها هي تفعيلها في المجتمع ومحاربة الفساد. نأتي الآن لقصة لوط عليه السلام بعد أن جاءت البشرى لإبراهيم قبل أن يذهب رسول الله إلى لوط. يقول الله سبحانه وتعالى وهو يقص علينا نبأهم بالحق فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. كان يجادل الله سبحانه وتعالى في قوم لوط أن يؤخرهم أو أن يغفر لهم حتى حين وشيء من هذا القبيل. فجاءه الرد من الله سبحانه وتعالى يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. نعم أمره الحق سبحانه بأن يعرض عن هذا الجدال لأنه أمر ربك قد جاء وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. نعم علم أن العذاب سيحل بقومه الفاسقين قال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي. نعم من سياق الآية هنا يتبين أن بنات لوط عليه السلام هم الآيات البينات أطهر لكم يعني إن طبقتموهم ستطهرون بإذن الله وستستغفرون الله وستبدلون سيئاتكم حسنات. نعم بنات لوط هم الآيات البينات التي ستطهرهم. لذلك قال لهم لوط يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد يعلم الرشد من الغي فينيب ويتوب إلى الله عز وجل. يعني لو حطينا مثال بسيط مثلا قوم لوط كانوا 100,000 واحد فكم بنت عند لوط حتى يزوجهم إياه؟ لأنه دائما ما نقول أن لغة القرآن بعيدة عن اللغة العربية بقواعدها التي تطرأ عليها الأحاديث كل حقبة. لغة القرآن تفهم من خلال سياق الآيات نفهم المقصود من كل لفظ. قالوا
لقد علمت ما لنا في بناتك من حق. نعم، إذا طبقوا الآيات البينات ستنهار المصالح، ستنهار ملوكهم وعروشهم وتجارتهم مبنية على الحرام، مبنية على الفساد، مبنية على الغش، المبنية على كل شيء، المبنية بالدرجة الأولى على عدم إيفاء الوزن والمكيال بالقسط، رغم أنهم بخير والله سبحانه وتعالى رزقهم من كل الثمرات. لذلك تطبيق الآيات البينات لن يجعل لهم حق. نعم، سيكون لهم حق الذي قسمه الله لهم، ولكن لن يكون الحق الذي أخذوه بدون حق بإجرام، لأنهم ربوا في أموال الناس. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. نعم، يريدون الاحتكار، والله سبحانه وتعالى قانونه مبني على الاشتراكية وتقاسم خيرات الله بالقسط، وهذا يتعارض تماما مع أهوائهم ومصالحهم، فبطبيعة الحال سيكفرون. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن رشيد. زعم يقول لوط عليه السلام لو أن لي بكم قوة، يعني لو كنت بصح أنا قادر عليكم، أو آوي إلى ركن رشيد، أو أذهب إلى مكان فيه أناس أرشد منكم أيها الكفرة والفجار. قالوا يا لوط إن رسل ربك، هؤلاء الملائكة تكلم لوط، لن يصلوا إليك فاسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنهم مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. استجاب له الله سبحانه وتعالى وسيويه إلى ركن رشيد. في أناس تحب أن تتطهر، أما هؤلاء الكفر الفجر فلا يريدون ذلك. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. نعم، الإصلاح ضد الفساد هي رسالة لوط ورسالة شعيب من قبل كما قلنا في سياق الآيات، وسنأتي إلى قصة نبي آخر إن شاء الله. نعم، أخاهم صالحا، النبي صالح عليه السلام، الصالح اسم على مسمى، وقومه ثمود. يقول الله سبحانه وتعالى قاصا علينا نبأهم بالحق وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. يذكر عليهم نعمه أنه أنشأهم من الأرض واستعمرهم فيها، استخلفهم فيها، فاستغفروه بدلوا سيئاتكم حسنات وتوبوا إليه إن ربي قريب مجيب. هي نفسها الواردة في سورة نوح استغفر ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. الشكر، وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعون إليه مريب. نعم، لا يليق بهم التدبر والتفكر لأنه لأولي الألباب، لا يريدون أن يتحروا صدق الآيات من بطلانها ومن كذبها، ولكن الأمر الهين عندهم هو الجثو على ما وجدوا عليه آباءهم، لأنهم في شك مريب مما يدعوهم إليه صالح عليه السلام. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة. البينة قلنا هي الآيات البينات والكتاب، وآتاني منه رحمة، الكتاب نفسه رحمة، فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء. الناقة هنا متشابهة، الناقة هي آية الله البينات. أمرهم بأن يتركوها أو يذروها تأكل في أرض الله، يتركوها تنتشر في أرض الله كي يعم الصلاح والإصلاح. ولا تمسوها بسوء، لا تؤيدوها، لا تقطعوها فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها
حبسوها ووعدوها، فقال تمتعوا، هي نفسها تمتعوا بكفركم، لأن القانون الذي يهدم مصالح طبيعي أن يعطلوه، وسيظلون على ما وجدوا عليه آباءهم من الإفك الذي يؤدي إلى الفساد. فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم. ألا بعدا لثمود. ثمود كفروا ربهم، غطوا كتاب ربهم بالأباطيل من دين الآباء، دين الشيطان. نعم، كله إصلاح. حتى صالح عليه السلام جاء ليصلح وأمرهم بالإصلاح. هل رأيتم نبي من الأنبياء الذين رتلنا قصصهم الآن أمرهم بأي طقس معين؟ أمرهم بصوم رمضان أو الصلاة حركية أو حج حركي؟ لا، ليس هناك أي طقس، فقط هو إصلاح في الأرض. هذا هو ما يتطلب الصبر وليس الطقس. الطقس يقتصر عليك فقط أنت، سواء أقمت أو عطلت فهذا يبقى عليك أنت. ولكن الدين أي القانون الذي يضبط الحياة ويجعل الحياة سلسة وتقام فيها غاية كبرى هو الاستباء على كتاب الله، وما فيه من صلات يود الله سبحانه وتعالى أن نصلها ولا نقطع السبيل. نأتي الآن إلى عاد وأخاهم هودا، النبي هود عليه السلام. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. اعبدوا الله من كتابه فقط، ما لكم من إله غيره. ما لكم من بشر تتخذونه إله يشرع لكم من الدين ما لم يأذن به الله، أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. وهذا الذي فعله الشيعة وفعله السنة مع المشايخ وأصحاب العمائم. إن أنتم إلا مفترون. نعم، هم يفترون الكذب ويصدقونه ويطلبون منك أن تصدقهم كي تتبعهم وتكون لهم ولي ويكون لك أولياء. وهذا الله سبحانه وتعالى حرمه في كتابه. يقول سبحانه ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. لا تقطعوا السبيل، قاطع السبيل هو المجرم المفسد في الأرض. نفس الأمر، استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. نفس الأمر الذي أمر به نوح عليه السلام أن يستغفر ربهم أن يبدلوا سيئاتهم حسنات فيغدقهم الله سبحانه وتعالى بنعمه من السماء والأرض. يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. لا تقطعوا السبيل، لا تفسدوا في الأرض. المجرم هو المفسد في الأرض القاطع السبيل. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة. قالوا له ما جئتنا ببينة، وكأن هذه الآيات البينات ليست بآيات بينات. عندما تكون مفسد ويأتي رجل صالح من الله عز وجل ويأمرك بأن تصلح ما أفسدت وتتوب إلى الله، هذه ليست آية بينة. ماذا يريدون؟ الله أعلم. وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. لن يتركوا الأباطيل، لن يتركوا الأناجيل الباطلة، ولا يتركوا صحيح البخاري ومسلم وابن ماجه والترمذي والنسائي، كل هذا الإفك المبين لن يتركوه. أنا أعطيت مثال فقط حتى يعودوا لكتاب الله. أجئتنا لتأفكنا عما كان يعبد آباؤنا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. نعم، لا يعودون لما أنزل الله.
إن نقول إلا اعتراك بعد آلهتنا بسوء. نعم، قالوا له يعني واحد من آلهتنا سواء صنم أو إله أرضي بشري جعلوه إلها بإفكهم، اعتراه بسوء. فالنبي هود حقد عليه وقام ليصد الناس عن عبادته. هذه التهمة التي تلقاها من قومه بعد أن ناداهم للإصلاح. قال هود إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. البراءة من الشرك. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. وإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء محيط. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. نجيناهم برحمة منا من عذاب جهنم أولا، ثم من عذاب غليظ الذي سيحل بدار قوم عاد المتكبرين. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا الرسل واتبعوا أمر كل جبار عنيد. اتبعوا أمر الجبابرة العنداء وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود كما بعد الثمود وكما بعد قوم لوط. كلها سنن لا تتبدل ولا تتغير. هنا أيضا في قصة النبي هود جاء للإصلاح ولم يطيقوا الإصلاح فكفروا به وبالآيات البينات وتمسكوا بما وجدوا عليه آباءهم. ليس هناك أي طقس للصلاة الحركية ولا أي نبي في هؤلاء أمرهم بأي طقس من الصلوات الحركية، لأن هذا أسلوب أخبث مما يمكن. أن تحرف الألفاظ، يحرفون الكلمة من بعد مواضعه، يقطعون الآيات من سياقها كي لا نفهمها. وليس أن تكتب شيء من الكتاب وتنسبه لله، هذا فعلوه من خلال كتب الأحاديث والأحاديث القدسية، ولكن الجرم الذي في حق كتاب الله هو تحريف الكلمة عن مواضعه وتحريف معاني الألفاظ التي نجد معناها الحقيقي في سياقها. نأتي الآن لقصة نوح عليه السلام. يقول الله سبحانه وتعالى قاصا علينا نبأه بالحق وقومه ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. نعم، رسالة توحيد مصدر التشريع في الدين، لأنه يكون من كتاب الله فقط. وعندما المرء يكون له مصدر دين آخر يشرع له بشر منه من الفقه وغير ذلك على سبيل المثال يضل السبيل، حتما سيظهر الفساد في الأرض. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أرادلنا. انظروا إلى الأعذار. ما دام اتبعوا أرادلنا أي أنه لا يحق الاتباع أو لا يصلح للاتباع. ما هذه المغالطة؟ الذي يقوله النبي نوح هو الحق، لذلك وجب الاتباع، وليس من اتبعك دليل على صدق ما أنت عليه. انظروا إلى حالهم كيف يتبدل حالهم من حال أسوأ إلى حال أحسن بعد أن يؤمنوا بالآيات ويستغفر ربهم وينيبوا إليه. وليس الكفر الفجر الذين يخافون أن تتهدم مصالحهم فيكفرون بآية الرحمن. وما نراك اتبعك إلا الذين هم أرادلون بادي الرأي، ثم كنظرة أولى وما نرى لكم علينا من فضل. يعني نحن أكثر منكم مالا وأعز نفرا، ما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عندي. نفس الآية تتكرر، آتاني رحمة وكنت على بينة من ربي. كتاب. فعميت عليكم أفنلزمكموها وأنتم لها كارهون. لو عميت عليكم هذه الآيات ومعانيها العظيمة، كيف نلزمكموها وأنتم لها كارهون؟ من شاء من يؤمن ومن شاء فليكفر. الله سبحانه وتعالى سيخزيهم في الدنيا والآخرة. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم. نفس الآية جاء فيها الأمر للرسول محمد عليه الصلاة والسلام، قال ولا تطرد الذين آمنوا فتكون من الظالمين، لأنهم من أراذل القوم، لأن المتكبرين قليل منهم من يؤمن، لأن هناك اختبار رهيب بين أن تعود لله عز وجل وأن تترك الملك القائم على الباطل والقائم على الفساد في الأرض، فأي الطريقين ستختار؟ وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك. نفس القول الذي قاله هنا نوح عليه السلام قاله محمد أيضا حينما أمر الله. ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. تزدري أعينكم، تحتقر أعينهم، تحتقر هؤلاء المؤمنين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إذ أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم وهو ربكم وإليه ترجعون. نعم، إن رأى الله سبحانه وتعالى أنهم فاسقين ضالين مضلين فسيضلهم. قل ما كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. أم يقولون افتراه قل إني افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أن لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون لأنه يعلم من ربه ما الذي سيحق به. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم إلى آخر القصة. كما تبين كل الأنبياء جاءوا للإصلاح والصلاة هي إقامة ما أمر الله به أن يصلي الإصلاح في الأرض وقطعها يعني إفساد في الأرض، وهذا ما كان يفعله المجرمون من أقوامهم فقط. ولا نبي واحد أمرهم بالصلاة الحركية بالمفهوم المتوارث الذي علمه الكهنة للناس، والناس للحسرة لا يذهبون لكتاب الله فيتحروا معنى العبادات، اتبعوا الذين شطنوا عن الحق الشياطين. هذا باختصار شديد، وأترك لكم المجال لتذهبوا في كتاب الله وترتلوا أيضا آيات أخرى وتربطوها. أتمنى أن يكون الفيديو إن شاء الله
يسير وسهل. هذا ما أتمنى، والله سبحانه وتعالى يفتح على كل إنسان يبحث عن الحق بقلب سليم. إن شاء الله الفيديو الآتي سنتكلم عن الزكاة، وسآتي بالآيات، بجول الآيات التي توضح معنى الزكاة من خلال آيات الله البينات. ويبقى أيضا العمل لكم بأن ترتلوها كلها وتعيدوا الآيات حتى يتبين الحق من الباطل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.